عندما تستلقي على السرير ليلاً، يختفي النوم فجأة، وتشعر بحرقة في باطن القدمين وكأن ناراً مشتعلة في داخلهما. وفوق ذلك يبدأ التعرق المفاجئ، فتبتل الوسادة وتقضي الليل كله في قلق وانزعاج. إذا كان هذا ما يحدث معك، فاعلم أنك لست وحدك، لكن السبب الحقيقي ليس ما تظنه. وإذا قلت لك إن المشكلة الحقيقية ليست الحرارة أيضاً، فقد تصاب بالدهشة. ومن هنا تبدأ القصة الحقيقية. إنها قصة رجل يبلغ من العمر 52 عاماً من مدينة لاهور. كان يعمل طوال اليوم في متجره، ويشعر بالتعب كالمعتاد، لكن المشكلة الحقيقية كانت تبدأ ليلة. فما إن يستلقي حتى تبدأ قدماه بالاحتراق. أحياناً كان يشعر وكأن إبرة تغرز في قدميه، وأحياناً أخرى كأن تياراً كهربائياً يسري بداخلهما. في البداية ظن أن السبب هو حرارة الجو، فوضع قدميه في الماء البارد، وشعر ببعض الراحة، لكن ما إن أخرجهما من الماء حتى عادت الحرقة نفسها وعاد معها الانزعاج. واستمرت هذه الحالة تزداد يوماً بعد يوم، ثم بدأ التعرق الليلي يشتد لدرجة أن ملابسه ووسادته كانتا تبتلان بالكامل. في الحقيقة، المشكلة ليست في الخارج، بل في الداخل. فعندما ترتفع حرارة الجسم، أو تقل كمية الماء فيه، أو يختل توازن الأملاح والمعادن، يصبح الجهاز العصبي أكثر حساسية. عندها قد ترسل أبسط الأمور إشارات خاطئة إلى الدماغ، فتبدأ حرقة القدمين أو الإحساس بوخز الإبر أو الشعور بالسخونة الشديدة. لكن الأمر لا يتوقف عند هذا الحد. إذا كنت مصاباً بالسكري، أو كان مستوى السكري لديك غير منضبط، فقد تزداد هذه الحرقة سوءاً. وإذا كانت تعاني من نقص في فيتامين B12، فإن الأعصاب تصبح أضعف وأكثر حساسية. لذلك قد يكون من الخطأ تجاهل هذه الأعراض واعتبارها مجرد تأثير للحرارة. وإذا كانت هذه المشكلة تتكرر يومياً وتزداد مع الوقت، فمن الضروري فحص سكر الدم الصائم، و1C، وفيتامين B12، وفيتامين D. والآن ننتقل إلى التعرق الليلي. كثير من الناس يقولون إن المكيف يعمل، والمروحة تعمل أيضاً، ومع ذلك يستيقظون ليلاً وهم يتعرقون. قد يبتل الرأس أو الرقبة أو الظهر، ويظل الشخص متعجباً مما يحدث له. والسبب ببساطة هو أن الجسم يعاني من ارتفاع داخلي في الحرارة، وغالباً ما يحدث ذلك عندما يزداد العبء على الكبد. فالتعب طوال اليوم، وقلة شرب الماء، والإكثار من الأطعمة الدسمة والمليئة بالزيوت، وقلة النوم، واختلال توازن المعادن، كل هذه العوامل تساهم في زيادة الحرارة الداخلية للجسم. وعندما يزداد الضغط على الجسم، ترتفع درجة حرارته أيضاً، والنتيجة تكون التعرق الليلي، والانزعاج، وحرقة القدمين. وهناك نقطة مهمة جداً: إذا كنت تشرب الماء ومع ذلك لا تشعر بالارتواء، فالمشكلة ليست مجرد نقص في الماء، بل قد تكون نتيجة اختلال توازن الإلكتروليتات مثل الصوديوم والبوتاسيوم والمغنيسيوم وغيرها من المعادن. والآن نأتي إلى الحل. الوصفة الأولى السهلة: ماء الشمر. يساعد الشمر على تقليل حرارة الجسم من الداخل. انقع ملعقة صغيرة من الشمر في كوب من الماء طوال الليل، ثم اشربه صباحاً على معدة فارغة. وإذا لم تكن مصاباً بالسكري، يمكنك إضافة القليل من السكر النباتي، أما إذا كنت تعاني من السكري، فماء الشمر وحده يكفي. الوصفة الثانية: بذور الكزبرة الكاملة. تساعد بذور الكزبرة بشكل كبير على تخفيف الحرارة الداخلية للجسم. أطحنها وامزجها مع قليل من الماء حتى تصبح على شكل معجون، ثم ضعها على باطن القدمين. وبعد 5 إلى 10 دقائق اغسل قدميك، وستشعر ببرودة ملحوظة على الفور. الطريقة الثالثة: روتين العناية بالقدمين ليلة. قبل النوم ب20 دقيقة، اغسل قدميك بماء بارد بدرجة عادية دون استخدام الماء المثلج، ثم جاففهما جيدا، وقم بتدليكهما بلطف باستخدام زيت الخردل. لا تضغط بقوة، بل اجعل التدليك مريحا وخفيف، فهذا يساعد على تحسين الدورة الدموية ويمنح الأعصاب شعورا بالراحة. الشيء الرابع: الزبادي. يساعد الزبادي على تبريد الجسم من الداخل وتحسين عملية الهضم، لكن لا تضيف إليه السكر. يمكنك تناوله كما هو، أو إضافة قليل من الكمون المحمص مع رشة صغيرة من الملح. لكن تذكر، الوصفات المنزلية وحدها لا تكفي.
فمن الضروري أيضا تحسين العادات اليومية، रात को बिस्तर فقلة पर شرب लेटते الماء ही नींद وتناول الطعام और الثقيل पाँव के तलवों में والسهر ऐसी जलन ونقص जैसे المعادن अंदर आग लगी كلها हो عوامل और تضعف ऊपर से الجسم من अचानक الداخل. पसीना وعندما भीगा हुआ يستعيد तकिया الجسم और توازنه पूरी لا रात تختفي बेचैनी. حرقة القدمين अगर ये فحسب सब आपके साथ بل हो रहा है يتحسن النوم तो أيضا समझ लें आप ويقل अकेले التعرق नहीं हैं. الليلي. लेकिन وفي असल वजह النهاية वो नहीं जो أود आप أن समझ أقول रहे हैं. إن الصحة और ليست अगर मैं أمرا आपसे कहूं عاديا कि असल بل मसला هي गर्मी نعمة भी नहीं عظيمة. तो शायद حافظ आप हैरान रह عليها जाएं. وافهم और यहीं الإشارات से التي शुरू होती يرسلها है असल جسمك कहानी. ولا एक تتجاهلها. 52 साल के إذا शख्स की وجدت बात है هذه लाहौर المعلومات के रहने مفيدة वाले. فشارك दिन भर هذا दुकान पर الفيديو काम مع करते أفراد عائلتك थकन भी होती فقد लेकिन يساعد ذلك असल मसला شخصا रात آخر को शुरू يعاني होता. من المشكلة जैसे ही نفسها. लेटते واكتب पाँव لنا في जलना शुरू हो التعليقات जाते. هل कभी تزداد लगता هذه जैसे المشكلة सुइयां चुभ لديك रही हैं. ليلا أم कभी نهارا؟ ऐसा महसूस اعتني होता जैसे بنفسك पाँव के وبأفراد अंदर बिजली عائلتك दौड़ रही हो. جيدا. وإلى पहले اللقاء. उन्होंने